السلام عليكم. بسم الله، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. والإخوة، كنتمنىكم تكونوا مزيانين وبصحة جيدة. واحد التحية جميع موالاه داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وعواشر مبروك الإخوان وعيد مبارك سعيد. والإخوة، اليوم جيتكم في هذا الفيديو غنوريكم ال traitement. اليوم غنعمل ال traitement للحمام ديالي، ال traitement بالأعشاب. أخي المبتدئ، هذا الفيديو هذا خاص ليك. هذا الشيء هذا راه ما يقول لك حتى واحد وما تسمعوا عند حتى واحد غير خاك الشمال. وطلع اخي المولوع باش نوريك ال traitement والمنافع اللي في هذا ال traitement وكيفاش غتزول الديدان من الحمام ديالك. وغنتوكلوا على الله وبسم الله الاخوان وعلى بركة الله. والاخوان، اشني عندي اليوم هنايا؟ وغنعملوا واحد ال traitement غنشاركوا معاكم. اخي المبتدئ، طلع اخي المبتدئ غنوريك ال traitement. انت راه ما كتعمل لا دواء، ما كتريطي حمام، ما والو. اجي نوريك ال traitement اخي المبتدئ، رخيص والمنافع ديالو كثيرة. بسم الله، نتوكلوا على الله الاخوان. هذا الشيح انا نقول لك هذا الشيح علاش كيخدم. وهذه الحلبه الاخوان، رانا عندي في السطل في الزكته البارح. اول حاجه، المرحلة الاولى كيفاش غتخدم مع الحلبه، خصها تبات في الماء كتفزك. الشيح الاخوان، الشيح راه خصو يتحط في الماء ويتغلى. هادشي على المباشر، غنعمل هادشي على المباشر الاخوان وغنشارك معكم اي حاجه، وكتعرفوا خاكم الشمالي اي حاجة كيشاركها معكم على المباشر. وهذا ال traitement الاخوان، هذا راه traitement طبيعي naturel، traitement naturel. هادشي هذا الاخوان، اخي المبتدئ، راه هادشي هذا راه ما يوريه لك حتى واحد من غير خاك الشمالي، وما عاد تسمعوا في حتى شي قناة وفي حتى شي صفحة من غير خاك الشمالي. عرفتي شي علاش؟ حيت حنا غير قصارين. وهادي راه الشوكة ديال الولاعه اللي كتخليني نطلع في هاد الفيديوس ونديو اجر وغنبدا معكم هاد الوصفة الاخوان. وانا متاكد هاد الوصفة خطيرة. الديدان هذا الاخوان، غتقول لي الشيح، غتقول لي خاي الشمالي هاد الشيح علاش كيصلح؟ غنجاوبك الاخوان، غنجاوبكم. هاد الشيح الاخوان كيطيح الحناش. انا نعطيك شنو المفعول ديال هاد الشيح هذا. الحمامة عندك الاخوان كتاكل، يعني الحمامة كتاكل وما كتبانش عليها الماكله، يعني الحمامة ضعيفة، يعني كتجبر الحمامة كتاكل وهي ضعيفة. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، كتجبر الحمامة كيلقح الذكر ولكن كتعطيك البيض خاوي. من ياش؟ من الديدان او الحناش. وانا اليوم قررت غنعمل واحد traitement للحمام ديالي، واخا عارف ان الحمام ديالي متريطي، ولكن اليوم غنعمل له ال traitement، لان هاد العشوبه الاخوان راه ماشي الديدان، فيه بزاف د المنافع وزائد الحلبة. وغنوريكم الطريقة اللي كنخدم بها. الحلبة راه كتصفي الكبده، راه فيها بزاف د المنافع الانسان وكيضرب الحلبة. وغنوريكم الطريقة كيفاش غتستعملوا هاد الحلبة وهاد الشيح، وتابعوا الاخوة الفيديو معايا باش تستافد وتشوف الحمام ديالك بصحة جيدة بحال اللي كتشوف الحمام ديال خاك الشمالي. ديما كنقول الاخوان، كنقول لكم ها الاستعمال ها النتيجة. علاش كنقول لكم ها الاستعمال ها النتيجة؟ باش صحاب ستيلو حمار ما يطلعش يعلق. ها الاستعمال ها النتيجة، يعني كلشي. هاد الوصفة الاخوان انا كنعملها للحمام ديالي. والاخوان بسم الله، غنتوكلوا على الله. عندنا الحلبة اخي المولوع، اخي المبتدئ، هادشي هذا راه ما يقول لك حتى واحد. الحلبة غتبيتها، تشري 2 درهم الحلبة، ها هي غتبيتها في الماء. شي الحلبة هي بيتها عندي في الماء، ها الحلبة في الماء. انا كنعاودها لك الاخوان، الحلبة عندي في وسط الماء بيتها. عندنا الشيح الاخوان، الشيح هو هذا، هو اللي في الطاسه، والحلبه هي هذه. الشيح عندنا الشيح الاخوان غنكبوه هنايا، حنا كبيناه غنزيدو. اجا سي محمد افتح لي هذه معايا، واحد المولوع صغيور كيتعاون معايا، هذا مولوع اسبانيولي. افتح ديك الطاسه. الو. الو، اجي قول لهم hola. اجي غنعملوا شوية ديال الشيح هنايا. يلا عمل شوية الشيح السي محمد. يلا قول لهم hola، هضر معاهم. يلا قول لهم مبروك العيد. مبروك العيد. عربية قليله. يلا عمل شوية الشيح تما في الكاميله. ها واحد المولوع صغير، هذا كيفهمش العربية. عمل شي شوية تما. ها الشيح الاخوان، هذا الشيح عمل شوية سي محمد. زيد زيد، بركة صافي. هذا الشيح الاخوان شنو غتعملوا له؟ هذا غيتغلى في وسط الماء، نغليه وغنرجعوا لكم. وملي تغلى الاخوان في وسط الماء، من الاحسن الغطايه باش ديك البخور ديالو كيرجع هنايا. وافتح ودنك معايا اخي المولوع، اخي المبتدئ، راه هادشي راه ما يقولوا لك سا واحد، وهذا راه traitement خطير بالتجربة. وانا ما غنطلب منك والو، اللي غنطلب منك انا هي خلي شي commentaire و partager مع صاحبك ومع صاحب صاحبك. هذا الاخوان يغلى الماء، يغلى ان شاء الله يبدا يغلى صافي، طفي بوطه. ودابا غنمشيو نغليو هذا ونرجعوا لعندكم الاخوان. والاخوان من بعد غنشبروا هاد الحلبة الاخوان. ديك الشيحه الاخوان عملته في واحد الكاميله وشعلت عليه بوطه يطيب. اجا السي محمد هيدا. دابا الاخوان عندنا واحد السطال د الماء، ها هو غير بشوية ما تحركش يديك بالجهد. واحد السطال د الماء حنيها فينا، واحد السطال د الماء غنصافيو هذا، ها هو كيتصافى. فيها الحلبة كنصافيوها الاخوان قبل ما يطيب، تيطيب ديك الماء وديك العشوب. ها هي تصفت الاخوان، ها الحلبة كتبان لكم. ها هو اللي عند الحلبة السي محمد، صافا باخو بوكو ماس. ها هي الحلبة الاخوان، علي يديك شوية الريبة بوكو. ها هي شي شوية، ها الحلبة الاخوان تصفات. ها هي الحلبة بقات في السطل الاخوان، والماء ها هو فيه الحلبة الاخوان. اخي المبتدئ طلع طلع، اخي المبتدئ طلع طلع، لان هذا الشيء هذا انت ما كتعمل لا traitement ما كداوي حمام ما والو، يعني طلع اخوان. اخي المبتدئ 2 دراهم الحلبة و2 دراهم الشيح مخامي، غير بشوية ما تحركش يدك بزاف. واخا. 2 دراهم ديال الحلبة و2 دراهم الشيح غتعمل traitement للحمام ديالك، يعني انت ما كتعمل لا دواء لا والو. انا بيدي كنستعمل الادوية، ولكن مرة مرة كنخدم بالطبيعي، حيت الطبيعي naturel ما كاينش بحال الطبيعي. دابا غنمشي نجيب الاخوان ديك الشيح اللي خليناه يطيب، وديك الساعة نكمل الفيديو. اخي المبتدئ واحد النقطة نسيت ما قلتهاش، هاد السطل هذا الاخوان متفزق لنا في الحلبة، ارتاح ودنك معايا اخي المولى، متفزق لنا في الحلبة وتبات ليلة فازقه هنايا، من بعد كتصفيها بهاد الصفاي. كي شفتوا العملية، السطل ديالنا ضروري خصك تعمل فيه الماء، حيت ما يمكنش تعطي الحلبة directe، يعني غتجيهم قاصحة ما يقدروش يشربوها، يعني ضروري غتعمل السطل فيه النصف ديال الماء، يعني النص ديال السطل ديال الماء، عاد تكب عليه الماء ديال الحلبة، عاد زائد المرحلة الثانية عاد تعمل عاود الماء ديال الشيح. ودابا غنمشيو نجيبو الشيح وغنصفيوه هنايا، هو خصو تيبرد، غتصفي تا هو مع هذا الماء هذا، ومن بعد غتعطي الحميمات يشربوا. وعاد تشوف الحمام ديالك، رد عليا الخبر وانا حداكم الاخوان، وشوف الحمام ديالك كيفاش غيتحسن، وانا متاكد الحمام ديالك غيتحسن. ورد على خاك الشمالي الخبر، وانا كنعطيك شي حاجة بالتجربة، كنعطيكم شي حاجة بحكم الخبرة ديالي في هاد الولاعه وبالتجربه. وعاد تشوف الحمام ديالك كيعطيك الانتاج مزيان، وعاد تشوف الحمام ديالك تصفى من الديدان. انا السجنه ديالي ممنوع الديدان نشوفهم فيها اولا الحناش، ما كيدوروش عندي. وهذا الشيء هذا راه ما يقولوا لك حتى واحد اخي المولى، يعني من الاحسن طلع مع خاك الشمالي وتفرج واستافد. وانا عارف راسي كندي اجر، انا غادي نعيش الشوكة الاولى على الاخوة اللي كنطلع، راه ما كندي فلوس ما كنتخلص ما والو، انا راه غاني على هذا الحمام هذا، راه عيش الشوكة بحالي بحالك اخي المولى. عامل حميمات كنتولى بحال دابا هاد الوصفة كنت غنعدلها لراسي، اللهم نشاركها مع الاخوان ديتها انا اجر. تبعوا الفيديو الاخوان. والاخوان من بعد ما طيبنا ديك الشيح، ها هو الاخوان ها هو طاب، ها البخور ديالو اللي كنقول لكم ما خصوش يطير، ها الماء اللي كنقول لكم خصو يرجع للجميل، ها هو ها الشيح طاب. واحد الحالة غنوريكم الاخوان واحد الحاجة، سبحان الله ربي شني كيعطيني كيصرد لي نعمل اجر. ها واحد عاوتاني واحد الطير، ها هو البارح شفتو في العشية عندي هنايا، هو هود على المباشر، ها هو. وهذا كنشخص له المرض ديالو، انا شخص له المرض ديالو البارح، شخصت له فوق الحيط، هذا فيه ال cancre. شوف راه من هنا كنشوف الفم ديالو مزير، وغنحاول نقبطوه على المباشر. ها هو زعما البارح كنت غنقبطو، عرفتي فين كنت غنقبطو البارح الاخوان؟ كنت غنقبطو راه فين البارح فوق ديك السور، جيت له من تحت بغيت نقبطو راه فكان واقف وهو يهرب. شوف سبحان الله هو رجع جا عندي على المباشر، غنشوفو واش نقبطو بلا ما نوقف فيديو، هو راه مهلوك. نشوفو واش قبطو فيه ال cancre. حي هرب، كنت غنداوي هرب. نكملوا على هاد الفيديو الاخوان. غنشبر ديك الجميلة هادي اخويا حيت باقا سخونة، اخويا بديك السطل على المباشر باش غنصفي هادشي هذا الاخوان. وهادشي هذا راه خصو تيبرد. ها هو الاخوان هو تصفى نشبروها اخي المولوع، غنشبرو عاود هاد الماء ديال الاخر. ها هو كتشوفوه شي كيفاش عامل هذاك الاسود، ها هو هذا الماء الشيح هذا اللي كيطيح الحناش، وفيه بزاف الاخر غنصفيوه هنايا. ها هو تصفى الاخوان. دابا غنتسناوه يبرد وغنطيوه للحميمات يشروه. ومن بعد ما عمرنا ديك الماء، ها هو الاخوان، من بعد ما عمرنا الماء دابا غنعطيو للحميمات يشربوا. واحد النقطة اخرى نوضحها الاخوان، انا الحمام ديالي ولفتو هاد الطريقه، يعني ولفتو هاد الطريقه، ماشي على ما عطش بزاف دم ولا حتى كيعطش الحمام ديالو عاد كيعطيه الادويه. انا لا، ولفتو هاد الطريقه، كنحطو له شربو اولا خليه، يعني هاد الطريقة شربو ولا خليه صافي كيشرب هاد الدواء هذا، يعني غيعطش يشبع، غيحس بالعطش بزاف غيشرب هاد الدواء هذا. ودابا غنعطيوه، نقدموا له هاد الماء هذا باش يتطريطا هاد الحمام كامل، واللي بقى في السطل غندورو على دوك اللي في القفوزه. الماء اللي بقى في السطل الاخوان غندورو على هادو اللي في القفوزه اللي عندهم الرضايم، عاود كاملين نعمل لهم نص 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 رضومه لواحد. غتقول لي خاي الشمالي والمدة شحال الماء تخليه؟ دابا الحرارة الاخوان من الاحسن غير واحد نهار ولا نهار ونص زول له هذاك الماء وبدل له الماء اخر. اما ملي كيكون الجو بارد راه كنخليه له الصراحة الله كنخليه حتى 3 ايام حتى كيساليوه. دابا نقدموا لهم هذا الماء هذا الاخوان، وغنقدموه على المباشر الاخوان. بسم الله، نوزو هاد الرضومه. فلت لي ديك الفرخ ديال كريكر، فلت لي سبحان الله، كنت غنصورو في المباشر. ها هي الاخوان على المباشر، ها الماء على المباشر الاخوان، وفلت لي سبحان الله. عندي التيسر مع هاد كريكر، ها هو ديك الفرخ اخر راه باقي ما حطيتش الفيديو ديالو سبحان الله. وهادشي اللي كاين الاخوان، وعيدكم مبارك سعيد، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتعاونوا معنا الاخوان، like و commentaire و j'aime، وهادشي اللي كان الاخوان، والسلام عليكم.